مرحبا صبايا، كيفكن؟ شو اخباركن؟ اليوم حبيت نزلكن فيديو، رح اسوي كعك العيد او بالكردي بنقلها كومبا. فالسميد تبعه موجود بالإيديكا، فاليوم رح نشوف بالإيديكا. فمن فترة صبية سألتني عن الفواكه المجففة، مثل هون عندكم التفاح المجفف، هذا التفاح الأحمر بالإيديكا طبعا موجود، سعره 2 يورو 29. في عندكم هذا النوع التفاح كمان، هذا سعره 2 يورو 49. طبعا هذا كل شيء مجفف. وفي عندكم مكسرات كمان، في عندكم هون قطع جوز الهند كمان، هذا مجفف كمان سعره تقريبا 3 يورو. في عندكم المانجو المجفف، طبعا الفواكه المجففة كتير مفيدة، كمان 4 يورو سعره. هون عندكم الزنجبيل كمان سعره 4 يورو 49 سنت. في كل شي يعني مجفف. في عندكم هون الفواكه كلها مختلطة يعني مع بعض، سعرها 2 يورو 49. عندكم هون موز المجفف كمان سعره يورو 49. وهذا قلب الطير بيقولوا له، او خوخ الاسود كمان المجفف. فكل شي بتلاقوه مجفف هون من الفواكه ومن المكسرات. طبعا عندكم التين، المشمش، هاي المشمش، وعندكم هذا التين، وعندكم هاد كمان هذا تفاح. هذا عندكم كمان هذا قلب الطير. ففي كل شي هون مجفف. هون كمان مشمش، فرح نشوف هلأ كمان شو في موجود. هون في عندكم هذا قشر الليمون، هذا المبشور، وفي عندكم قشر البرتقال كمان المبشور طبعا، وهاي فانيليا، هاي الخميرة الفورية الخبز كمان. لازمني سمسم مشان كعك العيد، فأنا أخذته من الروزمان، نفس هذا يعني نفسه، وكمان سعره ب3 يورو، وفيه نص كيلو، يعني فيها كمية كتير كبيرة، يعني فيكم تاخذوا منها. حتى في عندكم الدرع يعني. كمان في عندكم هذا المانجا، المانجو المجفف كمان تلاقوه سعره 2 يورو و49 سنت. هذا الملح الصخري، ملح البحر، سعره 89 سنت. يعني ملح اللي فيكم تعملوا فيه المخللات وهيك شغلات، المونة يعني بشكل عام. كمان هون صبايا بتلاقوا زيت الجوز، هذا زيت الجوز طبعا هو bio، وسعر القنينة 5 يورو 49. وفي عندكم هذا زيت الكتان كمان، هاد كمان سعره 4 يورو. ومن فترة كمان صبية سألتني على الشوكولا مشان التدويب فوق الكيك أو فوق الحلويات، شو ما بدك. طبعا في هون عندك بالإيديكا أنواع. في هذا الشوكولا الغامقة، هاد للتدويب سعره يورو 99. في عندك كمان هدول للتدويب، هذا كمان الغامق. وفي عندك هدول كمان، هذا بيجي قسمين شوكولا، طبعا بتذوبيها بالميكروويف وبعدين بتحطي فوق الكيك او فوق الجاتو. في هاد كمان شوكولا للتدويب، هاد ما بيجي كتير غامق، بس هدول غوامق. هذا الأسود. والسميد اللي جاي أنا آخده مشان الكعك، بدي إياه يكون هذا طبعا مثل سميد المامونية بس بيجي أنعم شوي. هاد لازمني طبعا، هاد فيه 500 جرام يعني نص كيلو، أنا لازمني كيلو لأنه رح أسوي كيلو طحين كيلو سميد. إذا بدكم الطريقة تبع الكومبا اكتبوا لي، رح أصور لكم الطريقة، لأنه هديك السنة نزلت مقطع صغير، فالكل قالوا لي لازم كنتي تنزلي فيديو كامل، فإن شاء الله رح أنزل لكم فيديو كامل عنه. من الإيديكا بتلاقوا هيك جاطات وقوالب جاتو وقوالب الكيكات. شوفوا مثل هاي، هدول الجاطات كتير حلوين للسلطات، سعرهم 8 يورو 99. طبعا في منها الحجم الصغير كمان. وهون قوالب هي الكيك، في هدول طقومة الصحون بيجوا معها كاسات وصحون. طبعا في 6 كاسات و6 صحون صغيرة و6 صحون كبيرة، سعرهم 20 يورو. ها اما هاي بتجي، 6 صحون صغيرة و6 كبار، يعني هيك بتجي مثل الزبادي، 6 زبادي و6 صحون، سعرهم 25 يورو تقريبا. كمان عندكم هدول العلب، هدول بيجوا لجوات البراد. طبعا هن بيجوا ازاز، بيجي 3 قطع، طبعا الكبيرة والوسط والصغيرة سعرها 10 يورو. كمان في عندكم هون الفواكه المجففة، شوفوا هون مثل الرمان يعني جاهز حب مفرز، في عندكم الفريز، في عندكم الأناناس، في عندكم الكرز، المانجو، في كل شيء، فواكه مجففة. كمان كم بدي فرجيكم هون في القريدس كمان، طبعا بكل الماركتات موجودة. رح نفرجيكم هلا نوع فول الأخضر كتير طيب، باخده أنا هون من الإيديكا. هذا هاي العلبة، هذا كتير طيب، باخد منه هاد فول أخضر، بتسووه بالكزبرة الخضراء أو فيكم تحطوه مع الرز كمان طيب، فول بالرز. وسعره يورو 59. رح اخد علبتين، اخدت منه علبتين. وطبعا الزيت كمان رخصان، زيت عباد الشمس فيه لتر واحد، هذا زيت عباد الشمس صاير سعره بيورو و88. كمان في هذا النوع كمان زيت عباد الشمس كمان نازل ليورو و88. كمان في عندكم هون خل التفاح، هذا خل التفاح سعره 2 يورو. وفي عندكم هذا خل الأبيض، هذا للسلطات كمان، هي vegan طبعا، سعرها 69 سنت. في هون عندكم حليب أنواع، في هذا حليب جوز الهند، هذا حليب جوز الهند سعره 3 يورو. في عندكم هون حليب اللوز كتير بيشربوه، حتى ابني كمان باخذ له اياه كتير بيحبها، سعرها كمان 3 يورو. كمان هذا حليب اللوز المقشر، هاد من دون سكر، هاد بيجي من دون سكر سعره 3 يورو، هاد مع سكر طبعا. في عندكم هون جميع انواع البهارات طبعا، في عندكم هذا الكمون، في عندكم هاد الكمون سعره 2 يورو 4 يورو 29. الكركم، في عندكم هذا الكركم سعره كمان نفس الشيء. في عندكم هون الكاري، في هاي بهارات البيتزا، في كتير شغلات يعني. وفي هاي بهارات الحب مثل الفلفل الأسود، النعناع، الفلفل الأبيض، هذا الفلفل الأبيض الحب والمطحون. كمان هون منزلين المخلل، هذا المخلل الفليفلة سعره يورو 39 سنت. ف كتير كبيرة الإديكا وفيها كتير شغلات، فما بعرف انتو كمان شو بدكن واحكي لكم على شو. المرة الجاية بحكي لكم أكتر، فاكتبوا لي بالتعليقات وإن شاء الله بحكي لكم المرة الجاية أكتر. في عندكم هون الحمص الحب كمان. هلا حمص الحب بالليدل ما في، ما لقيت، سعره 2 يورو 19 سنت. في هذا النوع كمان بيجي، هذا أرخص، سعره 69 سنت، رح اخذ منه. وفي عندكم الدرع، سعره 2 يورو 19. طبعا في علبة الصغيرة بيجي أرخص منها، وفي هدول العلب بيجوا لسه أرخص. هدول هاي الدرع بتجي سعرها 99 سنت، في هاد الصغير 69 سنت. فهدول شغلات الحبوب وهيك شي. في عندكم هون فاصوليا الحب كمان سعرها 79 سنت. حتى العدس موجود عندهم، هذا عدس الأحمر تبع المجدرة، يعني سالقينه وجاهز، سعره يورو 69 سنت. طبعا في كتير شغلات كمان. في هدول، هذا النوع الفاصوليا سعره يورو 29 سنت. وحتى في عندكم هذا كمان الفول الأخضر، هاد كمان فيكم مع الرز تعملوه، أو مع هي، أو مع الكزبرة الخضراء. فأنا أخذت من هاد، شوفوا هذا لونه بيجي هيك أخضر، بس هذا بيجي لونه شوي أغمق. هاد سعره يورو و59 سنت، نفس السعر يعني تقريبا. هون جينا على اكياس المونة. في عندكم هذا كيس المونة، هذا بيسع 3، هذا بيسع 3 كيلو، طبعا فيه 75 كيس، وسعره يورو و75. كمان في هذا 3 لتر، بس هذا هيك بيتسكر، هذا الثاني لا، اكياس عادية. في هذا لسه اكبر، هذا 6 لتر، سعره يورو 9 سنت. وفي تبع ال1 لتر كمان، هذا تبع 1 لتر تبع الكيلو يعني، هذا كمان تبع الكيلو. طبعا هون عندكم الورق الزبدة سعره يورو و15. عندكم هذا السلوفان سعره 2 يورو و39 سنت. فهيك صبايا رح اختم الفيديو، ووصلت معكم لنهاية الفيديو. ان شاء الله يكون عجبكم، واذا بدكم اي شيء من الاديكا اكتبوا لي اياه بالتعليقات وبسوي لكم فيديو تاني يعني. وان شاء الله رح انزلكم فيديو وقت بدي اسوي كعك العيد.